تشوفون بهذا الفيديو هاي الحلاوة الشوكليتية اللي تجنن وتخبل، واتمنى من الكل يجربها. هسه نقول لكم روحوا شوفوا الفيديو وطريقتها السهلة جدا وبسيطة. هاي شلونكم، اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية وتمام الصحة يا ربي. اجيت اليوم وياكم بوصفة الحلاوة الشوكليتية لليوم، وصفة جدا سهلة وبسيطة جد ما تتصورون، مكوناتها موجودة ومتوفرة بكل منزل. عندي هنا بهذا الكوب كوب طحين، وعندي كوب من الحليب، طبعا نفس القياس كل هذا القلاص وهذا القلاص قياس واحد. وعندي هنا الشيرة، خليت هنا الشكر او السكر كوب بنفس هذا الكوب نفس هذا القياس. خليت من الشكر، راح اضيف عليه كوبين بهذا الكوب مي، وراح ابلش هسه. خلي ابلش وياكم هنايا. نخلي وعندي فانيلا وزيت. هنا الطحين، واخلي الحليب هسه كله على البارد، واخلي الفانيلا. حبايبي هذا الكوب الاول من المي، الثاني، وهسه احركهم على البارد. طبعا بنات هاي ماء الشيرة هذه او القطر ما اخلي له ليمون او حامض نهائيا. هسه خليهم على جهة. نبلش بالحلاوة. هذا كوب الطحين وكوب الحليب والفانيلا، خلي عليهم كوب من الزيت، وابقى اخفق بيهم بهالطريقة هذه الى ان اجانسهم كل الزين على البارد. بعدنا فشلون صارت حبايبي؟ شلون صارت عندي؟ هسه تعالوا نروح على الطباخ. طبعا بنات القياسات حسب افراد العائلة، اني عائلتي كلش صغيرة فهذا كلش كافي علينا، انتو بعد حسب افراد عائلتكم ضاعفوا الكمية. هنا بنات جينا على النار، طبعا اخليهم سوا مباشر على الطباخ حتى شنو لي اريدهم سوا يستوون، لان اريده حار، الحلاوة حارة والقطر حار، حتى بهيجي طريقة اني راح اضمن ما يكتل عندي. بنات ابقى احرك بيها الى ان اخذ اللون اللي اني اريده. خليني اقرب لكم الكاميرا. ابقى بهذه الطريقة احرك بيها الى ان اخذ اللون اللي اريده. شلون صار عندي بالتحريك المستمر، ما تتركوها نهائيا. هسه القطر عندي بعد ما غلى وبقى شي 5 دقائق يغلي، راح اضيفه. بقى اخذت اللون اللي اني اريده، راح ابدي اضيف شويه شويه. بقى مساقات ساقوها، ما تضيفوه مره واحده، ولا تخافون ما راح تكتل عندكم، راح تصير تجنن وبداعه، وهي تلم وحدها، بس ابقي اخفقي بيها. هسه اضيف القطر كله. هسه شلون هيك هسه هي راح تلم وحدها على نار هادئة، ما طولت بيها. بعد شلون التمت وحدها، عشان صارت شوكليت على حالها، والريحه ما احكي لكم. بس لا تخلون النار هواي عليها، لان راح تصير شوكليت قوي، عبالك هذا الشوكليت الناكله مو حلاوه. هسه تعالوا للتقديم. هاي اني زينتها بهذا الشكل، انتو بعد ليش تحبون زينوها زينوها. باعوا شكلها ومنظرها تجنن، بداعة بداعة، باعوها تخبل شوكليت صارت. روعة. هنا بنات كمل الفيديو مالتنا، وان شاء الله يا رب يعجبكم. هنا اقول لكم لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله.